مصطفى الحجي. يعني مصطفى الحجي وي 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 من على راسك وراس اهلك الخلفوك والجابوك والحطوك والحطوا بيدك نقال والعلموك على هالسوالف. لك انت شنو انت رجال عمرك 70 سنة خابص نفسك، حاط الجهال هذول وراك وقاعد تسجل مقاطع فيديو. لك انت تفلتي حرام اتفلها بقصتك، ولك حاط لك هاي القزقوزه المدري شو يسموها الصفرة واللي كانها مؤخرة البلبل. لك ما تستحي على شيباتك، ما تستحي. وين لك شيبات مزينة؟ اقرا انا ما يطلع شيبك، تدفع على الخلقة هاي وقاعد تتلوق الفلان وعلان. لك انت شنو قاعد تنصح بالناس؟ روحوا روحوا. انت تدري هي شبابنا كلها رايحة الجنوب، كلها راحت، قاعد لي بس انت وهذول الزعاطيط يسجنون. يعني مو لك من نعال بحلقك بحلق لا تخلينا نغلط على الخلفوك، مو الخلفوك ما لهم ذنب، على ابوك لا ابو الخلفوك. ست لا ضحكوني قلبي محترقاني. قاعد لابس لي صليب وقاعد بالمسبح. لك انت اذا مسيحي انا اطلع من دين المسيح، okay؟